دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ جيتكم اليوم فيديو جديد، فلوق جديد ايكون ميديا. المهم تقريبا غندوز معكم المراحل كامله اللي غتكون عندنا اليوم. بغيت نوريكم هذه البلاصه هذه اللي كنقولوا لها المول ديال المدينه. هانتوما كما كتشوفوا كيبانوا لينا الدراري كيعوموا، وكاينين الناس اللي كيصيدوا بالصناره، وكاينين اللي كيصيدوا بوزروك. دابا غادي نرجع معكم لواحد عند واحد الناس بانوا ليا تما كيصايبوا بوزروك. غنوريكم الطريقه كيفاش كيلقيو من عاد كيديوه للمارش. يلا نتوما معايا. كنسمعوا ديما كيقولوا بان راه بوزروك شي مرات راه خداتو شي عائله شراو وماتوا وبقاو مسمم ولا يعني مناش هذه. ياك يعني من هذا الا كان باقي فيه الصباغه وهذا سميتو هو اللي كيقدر يدير داك التسمم في بوزروك. ها هو دابا هذا يلاه طلعوه من البحر كيكون بحال هكذا. ومن بعد ما كيجمعوه كيديروه في واحد هانتوما كيديروه هنايا. شحال كيبقى ديال الوقت هنايا كيطبخ؟ 10 دقائق. كيديروه تقريبا 10 ديال الدقائق بحال اللي كيطبخ مزيان. كيغطيوها مغطي بميكا، كيديروا فيه الماء يعني بحال اللي كديروا قد الماء قد ياك. ما كديروا له لا ما لا حتى شي حاجه، هو اللي طالق الماء هكذاك. دابا هما ملي كيديروه في هاد الطار وهكا وكيحطوه فوق العافيه هو كيبقى يطلق الماء صافي باش كيبدا يتحل ياك باش كيجيكم ساهل. من بعد كيدوزوا لهاد المرحله هذه. ها هما دابا واخا تجبد وحده قربها ليا هكا حدا الكاميرا صافي وكتحيدها. كتحيد. وهذيك اللي كتكون فيها الرمله كيقولوا لا راه خص تحيد منه الرمله. وقيلا فاش كيتطبخ هذيك هي اللي كتحيد له الرمله ولا هنا زغبه هكذا. واخا تعاود تجبدها لي نشوفها. محيده منه هذيك الزغبه اللي كتقولوا عليها. محيد منه كل شيء. محيده منها هذه محيده منها. على كيفاش تحيدت من راسها؟ الراس حيدت. كاين اللي كتحيد راسها. شوفي شي وحده ما محيداش منها. هذه اللي بك تحيد الزغبه هذه اللي كنحيد. غير كتجرها ساهله. الجره كتحيد صافي. صافي وكيعاودوا يحطوه في الماء. هذا الماء البحر نيت. صافي غير كيتشري ومن بعد كتبيعوه ياك. يعاود غيطيبوه ثاني تيغسلوا. ضروري كيتعاود يتغسل في الدار. واخا نعاودو صافي صافي. تتبان قريبه ياك. ها هي هذه الخطوه بحال هكا ياك. هذه لا تمشي بحال ما عرفتش شنو تحيد لي طلعت راه هي هذه بحال هكا. شكرا الله يجيب التيسير. شوفوا انا بغيت نوريكم هذوك الدراريره هما اللي ليها اللي كانوا كيبانوا لي هما كيديروا السر. صراحه شهاوني والله ما كرهتش انا هاد العود. دوماج ما جبتش معايا حوايج. هذا هو الماتريال.
هذه شناهي؟ هذيك فيها بحال الفرشي كتبقى فوق الماء. دير شي بلومات قيله تكون فيها شي 70 تخلي هذه بحال تكون تخفف تخلي طالع في الماء تخليها يهبط لحتى باش ما تحصلش. وعلاش ما درتيهاش في هذيك؟ درناها بواحد درت بلومه صغيره ما درتش بلومه كبيره. دونك هذه كديرها ملي كتكون شي بلومه كبيره ثقيله. هادو مقادين هادو. كديرهم هنا باش ما يتلفوش ليك. بحال يعني نفس الموديل نفس هذاك اللي القياس. بحال هذه فيها 3 ديال الكياسات. هادو فيها 3 كتركب الاولى نحاولوا نجيبوا هاد العيون مع بعضياتهم كاع. اين هما؟ هادوك الخرصات. صافي كتبدا تطلع دابا السبيب. من بعد المرحله ملي كتركب القصبه كدير السبيب ياك. هو هذا كتبقى دوزوه من هاد الخراصي هادو ياك. هكا باش كيبقى نيشان. اييه من بعد نديروا لهاد البلومه هادو سميتها بلومه. وحده فيها شنو فيها؟ كاين اللي فيها 20 غرام فيها اللي 50 اللي 30. شنو الفرق اللي بيناتهم؟ التقوليه وصافي. لا علاش مثلا علاش غديرها مثلا خفيفه ثقيله متوسطه على حساب شنو غتصيد؟ على حساب شنو تصيد وعلى حساب الماء كي تيكون باش تكون البحر هادي ولا باش ما تلعب بزاف. باش نديرو بلومه تكون هادي مصايبه ديال السناره. حاول تخلي داكشي تحت التليفون. هادي السناره شادينا بهاد الفيلينا ولا الصغيور باش نديرو بلومه. دابا شنو نصيدو اليوم؟ القرش. اللي جاب الله. اللي جات هي هذيك مزيان. يعني كتاخذ غير الهبره. تاخذها طريف صغير. طريف صغيور. طيب هذا تلصقوا في هذه. ربطوا بيدك. هاد اللاستيك خاص تطبيق الطعم في النار باش ما يبقاش. عرفتي هذاك الخيط اللي قلت لكم لقيناه قبيله؟ الخيط اللي لقيناه قبيله ليه راه ماشي خيط هذاك، راه لاستيك، راه بحال هذا ديك الجراره اللي لقينا. نو ماشي السبيب، لاستيك. قلت لهم اجيو ها هو الخيط باش نخيطو. انا عندنا واحد وسط الحزن. لقينا على هي راه طايح ليه. باش مع الماء ما خلاص هناك. كتدخل داك الكروشي ديالها. دابا حنا بحال هكذا غطيح في الماء. نجيبو لها في من بعد شويه. دابا صافي غتلونسيها. يعني دابا راه غيلوح الطعم في الماء. صافي وكتبقى كتثبتها تمايا. كتزيد تلق الزبيب ملي كتلوح الطعم ياك. تخليه يمشي على خاطرو. كتخليها يمشي على خاطرو. تحبس ديك الساعه صافي. تتزوج صافي. دابا كتثبتها.
واخيرا عمت البنات، ما قدرتش تصبر ودخلت عمت الحوايج. صراحه بيني وبينكم عوبه مانيفيك واعره.